بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أنا هذا أخونا عنده سؤال في سيارة رينو 19، عنده مشكلة، نسمعوه ونجاوبوه على المشكلة متاعه إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تبارك الله على السي المختار، كيفك داير؟ لاباس عليك؟ مليح. نتمنى تكون بخير وعلى خير وجميع الأمة الإسلامية، والله يرفع علينا هذا الوباء. سيدي المختار، بغيت غير نسولك واحد القضية ديال السيارة ديال ارديزناف هذه. المشكل ديالها أنها من كتكون باردة ولا في الصباح ولا نحطها مثلا برا بزاف الوقت، شنو كيوقع لها؟ ما كتبغيش ديماري، مدة عاد ديماري وخصنا نطلع بزاف ستارتير، ومشكل دارت لي هذه. وسيرتو في هاد الوقيته هي تزيد وهي تزيد. شنو درت لها؟ مشيت بدلت البوجيات من بعد غادي نحلك شي وحدين وتشوفهم. هاد المره ما حدنا بعدا في الحجر الصحي، مشيت غسلت هذا الكاربيراتور، عندها ويبر 23 24 دوبل كور. مشيت بدلت لها الفلتر دار، بدلت لها الزيت، ما درت الرادياتور غسلتو، ما كان والو، لا ميم شوز باقي هذا المشكل. بغيت غير نعرف من عندك، الله يرحم الوالدين، شي حل لهذا المعضله، حيت واخا الميكانيك كنمشي له كيقول لك هكا نورمالمون يديروا هكا ما يديروش. ما فهمتش، واحد قال لي كاربيراتور خصك تبدلها، واحد قال لي راها مزيانه نقيه راها مليحه، ما فهمتش. دابا غادي نوريك نشوف، مبروك، غادي نديماري ونشوفوا معاه. هاني هنايا في المقصوره ديال السياره، هاني نديماري، والو كالعاده، خصوصا هذا الوقيته ديال الحجر الصحي. هادي شي 4 ايام ما ديماريتهاش من بعد ما غسلت الكاربيراتور. اني دابا نطلع، راه طالع الستارتر، والو. ايوا هذه هي المشكل اللي عندي. غادي عاد نحوس لك، ندور لك واحد الدوره عاوتاني لتحت شويه تشوف غير الموتور كي راه داير. وشكرا لك. ها هي حاله ديال الموتور، واش نغسلها لا والو لا باش تشوفها. كنت درت لنا واحد المراجعه على موتور انرجي ديال واحد كليور اخوه، حيت هذا حتى هو انرجي. حاله ما عرفنا واش دالكو، يمكن الريكلاج، ما عرفتش هذا المشكل واش مشكل كهربائي ولا ميكانيكي. هذه هي الحالة. تيلا نقيتهم، هما غادي نحلهم. غادي نفتح ونشوفها. وحنا من المتتبعين ديالك السي المختار، وتبارك الله عليك. ها الحالة، معرفتش راه يبان مزيان. ها هي الحالة دياله، ولكن راني لقيتهم كانوا شوية كربون فيهم الفوق، في ديك الدورة النحاسية كان شوية الخر نقيتهم، وكان هنا شوية في الوسط شوية الزيت. هنا راهم منقيين، كان هنا شوية كربون، حيدتهم وغسلتهم. مازال الزيت شوية هنا، ما عرفتش واش القادوس ولا ما. المهم هذه هي الحالة يا سيدي المختار. ونتمناو تلقى لنا شي حل، نشوفو واش نديرو لها.
حيت الميكانيك راني نديو، كعرف الميكانيك كل واحد واش يفتي عليك، واحد يخنتش هنا وواحد وبغينا من عندك نصيحة لوجه الله. الله يرحم لك الوالدين على هاد النصائح ديالك وشكرا لك. تو بعد ما سمعناه نجاوبوه ان شاء الله. هو يقول عندي انا سيارة هذه يعني طبطة باش تخدم، رغم اللي عملت لها الصيانة متاعها بدلت لها الشمعات وبدلت لها كل شيء. الحاجات اللي باش يجربهم ويثبت فيهم من ضمنهم الحاجة هذه اللي هي البوبينة، هذه تسمى كلها بوبينة، وفما اللي يسمي البوبينة وحدها والموديل هذا وحده، أما بصفة عامة تسمى كلها بوبينة، لأن هذه الأنواع هذوما متاع السيارات هذوما عندهم القطعة هذه هي اللي مسؤولة عن الكهرباء في المحرك، يسموها بوبينة كاملة، يسموها موديل بوبينة. يعني هي فيها قسمين، فيها قسم فيه كهرباء كالكمبيوتر وياخذ الإشارة من الكابتر اللي يجي في الفيبروكامنتري من الحساس الخلفي متاع المحرك، وعند البوبينة هذه باش تخرج الكهرباء وتعطيه للديكو اللي هو الموزع. أحيانا البوبينة هذه تبدأ ضعيفة، هذه حاجة ما تعطيش، وأحيانا تبدأ هذه الموديل هذا نفسه ضعيف ومعش فيه يعني يخرب. هذا الموديل هذا اللي هو فيه الكهرباء متاع محرك السيارة كلها موجودة في القطعة هذه، وأحيانا هو الحساس نفسه ضعف. باش تقضي على الحدث هذه بصفة عامة ويلزمها شوية صنعة وشوية قطع غيار وشوية صبر. يعني علاش؟ لأن باش يثبت في الحاجات اللي هي توصل الكهرباء للمحرك والبنزينة، هذا ما كلهم يلزمهم واحد يفهم باش يجربهم. كما قلنا إذا كان يخرج من يلزم يجرب إذا كان يخرج الخيط، كما قلنا هذا الخيط هذا اللي خارج من البوبينة وماشي للديكو، هذا لازم يكون يخرج كهرباء زرقاء، يحط في الراس نتاعو قد من جهة الديكو، يحط في الراس نتاعو أما تورنيفيس ويحطه على حديد، ولا يحط في الراس نتاعو شمعة، لأن أحيانا تلقاه ذكر ما يمشيش فيه الشمعة، كان أنت نجم يحط فيه شمعة. هذه حاجة باش تست بها البوبينة. شوف الكهرباء، إذا كان الكهرباء لونها أزرق صافي وقوية، الضربة نتاعها ضربة التنسال قوية، معناتها العملية هذه سليمة، من هنا نمشي للبنزينة. وإذا كانت ضعيفة التنسال نتاعها، في هذه الحالة لازم يشوف يلقاش بوبينة أخرى أو موديل آخر يجرب به. وشنو البوبينة؟ هي البوبينة عندنا البوبينة هي اللي تركب في البوبينة، هي هذه بوبينة وحدها تشد بربع بوبينات، وهذه بوبينة وحدها تتركب وحدها وتباع وحدها، والباقي كله يتباع مع بعض. هذاك متاع الموديل هذاك الكل، هذاك ينجم يجرب بحاجة أخرى كان يلقى، ويجرب الكابتر متاع اللي يجي في البوات من تالي، هذا ما حاجات متاع الكهرباء. إذا كان يجربهم كلهم وقاهم لابس عليهم سليمة باش يمشي للبنزينة. نجيو للشمعات، هو ورانا تو الشمعة وقال حليتها نظفتها. الشمعة باين عليها تحرق، يعني مش خايبة، أما كأنها ما تربطش على الآخر، يعني كأن نص الفلتاج ما فيش ربط، يعني تربط نص كأنها ما توصلش للآخر. يعني نشوف هنا كيفاش ناقصة ربط. مش هذا موضوعنا كون هنا الشمعة الشرارة هذه كي نحطها في خيط الشمعة لازم تكون تطلع شرارة زرقاء. راو أحيانا حتى نوعية الشمعة، نوعية البوجيات يكونوا عندهم مشكل. فما أنواع من البوجيات راهم تشوفها جديدة ورخيصة، راهم أحيانا ما تنفعش، ماذا بيه حتى ولو عنده 4 مستعملين وبيض من هنا يكونوا بيض وما يمسحهمش ما ينظفهمش، يخليهم كما هم ويركبهم يجرب بهم. هذه حاجة أخرى. هو بالنسبة لي هو قال أنا نظفت الكرباتير وشفته ولبس عليه. أحيانا حتى ننظف الكرباتير وهو ماهوش قاعد يعمل بطريقة صحيحة راهو مشكلة فيها. نفهم احنا اللي المشكلة بنزينة ولا لا. يجيب مثلا الصباح وهي باردة لا يجبد الستارتير ولا يعمل حتى شيء، يجيب غطاء متاع أي قرعة متاع ماء، أي غطاء متاع أي دبوزة متاع ماء أو بوتاي متاع ماء، غطاه يعبيه بالبنزينة ويصبه في كرباتير من هنا من فوق ويخدم.
وهي باردة. إذا كان حتى خدمته سكتت، معناتها راهو مشكلته في البنزينة مش في الكهرباء. يعني العملية سهلة وبسيطة، ينجم تسلي بها هو سهلة. كما قلنا يجيب شوية بنزينة يصبوا في الكرباتير في الفتحة الأولانية اللي هي تابع الكور الأولاني، معنا يدوب الكور هذه، يصب في الكور الأولاني شوية بنزينة شوية صونس ويخدم وهي باردة هيك. كان خدمت على طول يعني، وحتى سكتت بعدها راهو المشكلة في البنزينة. وكان هي ما جاوبتش جملة، يعني ما أعطتش حتى أي بادرة متاع تشغيل، وشوية البنزينة فيها هذيك معناتها مشكلته راهي كهرباء. هذه العملية سهلة باش تفرق ما بين هو المشكل الكهربائي ولا بنزينة. وانا الحاجات هذه الحق يعني كي نبدا نشرح فيها نبدا اعصابي متوتره. تراجع علاش متوتر؟ لانها مشاكل بسيطه بالنسبه لي انا، مشاكل بسيطه جدا. يعني حاجه كيما هيك يحيلوا فيها باش يعملوها، نقول مستغرب انا. داكور دو هو يمكن يكون ما عندوش مسكين، خاطر انا باش نغلبهم انا ديما نستعمل قطع غيار قديمه نجرب بها. كي نبدا عندي شك في بوبينه ناخذ بوبينه، عندي شك في كرباتير ناخذ، لا كرباتير ما ناخذش قديم، لان الكرباتير نعرف شنو يحب بالضبط. انا مشكلتي بالكهرباء فقط، يعني ما نحيرش في الكرباتير باش نعرفوا المشكل منه ولا لا. اما نحير ساعات في الكهرباء اللي جايه من السياره، من البوبينه او من الكونتاكت او من هذيك لازمني حاجه باش نجرب بها ونتست بها. نعاود نرجعوا للموضوع. كونه اول ما يعمل كما قلنا يجرب بوبينه ويشوف يثبت الكهرباء ويثبت الكابتير نتاع الديماراج يسموه احنا، اللي هو يسموه اظن الار بي ام، يسموه باللغه الاخرى يعني اللي هو الكابتير نتاع الفيبروكان، والمدير اللي هو نتاع البوبينه اللي هي تركب فيه بوبينه كامله. هذا 3 حاجات ولا 4 حاجات يحاول يركز عليهم ويجرب، ان شاء الله يلقى الحل ويتهنى على مشكلته هذا. وماذا اي واحد منكم يلقى الحل يا جماعه يخبرنا يبعث لنا فيديو يقول لنا لقيت الحل باش غيره يستفاد. ان شاء الله تنفعكم حاجه كما هيك. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.